بوه بن أحمد بن كاشف الأخبيني في نفس الموضوع. إن سلمى عن حبها في صدودي رأته شاقته بيض الخدود وتولت عنه ولاهت وقالت لست فينا ترعى قديم العهود. إن سلمى عن حبها في صدودي رأته شاقته بيض الخدود وتولت عنه ولاهت وقالت لست فينا ترعى قديم العهود. قلت غارت سلمى كما غار قوم من مديح لنجل عبد الودود أحمد القوم سالم العرض فضلا وانتسابا ينمى لخير الجدود. ولذا المجد من شدود عظام سادة قادة كرام النسود كل فضل له حدود وإني لأرى فضلهم بدون حدود. إن من عاب مدحهم لجهول بامتداح الرجال أو كحسود. إن من عاب مدحهم لجهول بامتداح الرجال أو كحسود. لا تلوموا أهل القريض إذا ما مدحوا من رأوه منبع جود. فلحسان للنبي امتداح ولكعب قصائد كالعقود. إن من كان من بنيه شدير بامتداح يفوق سعد السعود. قوم عودوا لنجل عود الأدود واذكروا أنه وفي الوعود. واذكروا بذله لدى البير مهما كان عنكم سواهم في رقوده. فلنار الهدى لديه وقود ولنار الضلال أي خمود. جنب الله عنه عين حقود وحسود وعين كل ودود. برسول الإله خير رسول جنة الخائفين مأوى الوفود. صلوات الإله بدءا عليه واختتاما مني بدون جحود. وعلى آله الكرام سلام وعلى صحبه مبيد اليهود.